دونك نعاود rapidement. كما قلت اي تلميذ مهما كان النيفو نتاعو واي بيرسون مهما كان النيفو نتاعو كي نفسرلو لينونسي دو فاسون سامبل ونطلب منه فعلا نحكي على لينونسي هذا particulièrement نطلب منه باش يخرج لي لي سيكونس بير n'importe qui il est capable de faire sortir ces séquences là. Donc باش نكتبوا البروغرام تاعنا اون باسكال ولا اون الغوريثم هاو كيفاش نعملوا. نحاولوا نشوفوا احنا كيفاش خممنا، شنو عملنا بالضبط، شنو خممنا فيه، كي خممنا شنو عملنا في واحد شنو عمل في مخه معناها قمر بلاصة وحتى في مخه قال اي نشوف لي البلاصة اللي بعدها سي دو سويت باش نشوفوها من بعدنا تو سويت. دونك نبداو بالكاز الاولانيه. كي قلت نبداو بالكاز الاولانيه معناها انا باش نشوف الكاز الاولانيه ومن بعد نشوف اون فيت باش نشوف الكاز الاولى ومن بعد الكاز الثانيه ومن بعد الكاز الثالثه. دونك يلزمنا حاجه نقمروا بها لي كاز. سي بور سا انا باش نعمل فاريابل. بون لي فاريابل في البروغراماسيون نستعملوهم نجمو نزيدو لي فاريابل كومون فو، كل ما نستحقوا فاريابل نجمو نزيدوه، مش مثلا في لينونسي قلنا تي ان جو سي با كوا نقعدوا متقيدين بهم. نزيدوا لي فاريابل او كا دو بيزوان بيان سور، نزيدوا لي فاريابل كيما نحبوا. بيان سور il faut pas gaspiller ونستعملوا دي فاريابل برشا تيل سورت الميموار نعبيوها في الفارغ هكاك. بون نبداو باش نزيد فاريابل باغ اكزومبل اي هكايا نقمر بيه البلاصه اللي انا نغزر لها. نغزر البلاصه الاولى نلقى فيها 3. شنو اللي باش نعمل؟ انسان كيفاش باش يخمم يقول باش نشوف هل الكاز هذيا بير ولا امبير، في مخو يحسبها لي يشوفها لي بير ولا امبير. دونك 3 امبير فرديه. سي بور سا يقول انا مانيش في سيكونس بير. ويقدم باش يشوف الكاز اللي من بعدها، توا يقول انا توا قدامي الكاز الثانيه. الكاز الثانيه يشوف الكونتينو نتاعها 18، يجي يشوفها يلقاها بير. بير اش معناتها اون فيت؟ بير معناتها قابله للقسمه على 2، معناها كي تقسمها على 2 القسمه الاقليديه معناها من غير فاصل تعطيك الريست نتاعها 0. دونك سي ديتاي لا on va les voir après. دونك 18 بير 18 بير avec علاش معناتها انا جو مو مي اون غارد نقول فوالا تنجم تكون اللي انا فيها ديبي نتاع سيكونس بير، ديبي تاع سيكونس بير. دونك نشوفو ما نجم معناتها جو كونفيرم اللي انا في سيكونس بير لما نشوف اللي من بعدها. هذا سوا ديزون مش كيما نتوما توا تغزروا ليكرون تراو فيهم الكل، تراو في 18 و 6 الاورديناتور يشوفهم بالوحده بالوحده. دونك انا شفت 3 الاورديناتور شاف 3 و ديزون نساها، توا قاعد نشوف في 18 ومره كان في 18. دونك شنو نعمل كي باش نقدم؟ تو دابور اون سوبوز كان قدمت من بعد 18 ل 6 انا باش ننسى اللي قبلها كانت بير. دونك هذاك علاش يلزمنا قماره نقمروا بها اللي انا بديت في سيكونس بير. لهنا كل واحد في البروغراماسيون فماش سوليسيون اونيك، كل واحد يختار كل واحد يخرج سوليسيون و en principe il suffit معناها solution هذيك تعطيني résultat cible. donc c'est une solution correcte. bon انا je vais proposer une solution. معناتها كي نجم واحد يقول كي تبع في الفيديو هذايا يقول لا نو كارو اعمل بال une autre méthode. كما قلت لكم لي سوليسيون كل نجموا نلقاو plusieurs méthodes نفس الالغوريثم. يقول الالغوريثم معناها بروغرام. دونك 18 قبل ما نمشي لل6 يلزمني نقمر نحط قماره اللي انا قلنا اللي انا توا في كاز بير ولا بديت في سيكونس بير. سي بور سولا نجي نحط فاريابل انا لهنا كومون ديريج شنو باش نسميه الفاريابل؟ ديما les variables نسميهم semi significatif. انا هنا par exemple je vais le nommer nombre d'éléments pairs successifs. ما نسميوش x ou tmp ou ox ou je sais pas quoi.
Pour moi c'est déconseillé. البروغراماسيون يقولوا عليها c'est un art. l'art هذايا كيفاش l'art في البروغراماسيون ما فماش زينة وما فماش ديزاين في البروغراماسيون نحكي لو بروغرام من داخل art في الشوا نتاع لي نون دي فاريابل في الشوا نتاع السوليوشن solution optimale solution réutilisable ainsi de suite donc bon حليت parenthèse نسكرها donc لهنا nombre d'éléments pairs successifs اي انا في 18 عرضتني 18 اللي هي élément pair شنو اللي باش نعمل باش نجي لهنا variable بالنسبه لي انا هذيك variable entier باش نحط فيها اعداد من غير فاصل جوست باش نقمر بها قداش من élément pair يعرضني دونك نجي لهنا nombre d'éléments pairs pour le moment عرضني الاولاني دونك باش نحط واحد دونك هذيا nombre d'éléments pairs successifs 1 شنو اللي باش نعمل نحب انا تو دابور هو طالب مني حاجتين في الريزولتا فينال في الريزولتا فينال طالب مني عدد باش نطلع هذايا شويه طالب مني عدد لي سيكونس بير دونك سي بور سا يلزمني فاريابل نحط فيها عدد لي سيكونس بير كيما قلت لكم نسميو اسامي سينيفيكاتيف لهنا انا باش نسميها باغ اكزومبل نومبر سيكونس نسميها نومبر اس او كولون كيكا بور دير نومبر دو سيكونس وين باش نحط لي سيكونس فينال اللي باش نخرجهم باش نحطهم بون لهنا عندنا بليزيور ميثود ميم شفت انا لي كوريكسيون تاع لي بروف في الكتاب.net كل واحد كيفاش عامل سوليوشن انا لهنا j'ai donné cette solution là bon خممت في السوليوشن هذيا قبل ما نشوف الكوريكسيون تاع لي بروف الاخرين en principe c'est ce que je me rappelle juste على حاجه واحده باش je serai pas influencé par leur solution واحد كي يشوف سوليوشن تاع عباد اخرين اوتوماتيكمون يقعد برونشي في مخه فيها هي دونك يفو ميو واحد يخمم وحده ومن بعد اذا كان فما دي سوليوشن اخرين يبداو كيما كومبليمون للسوليوشن نتاعو ولا بور اميليوري دونك لهنا انا باش نعملو اون ليست دو سيكونس سي ان تابلو ما نسميوش تي دو و جو سي با كوا سميتو انا لهنا ليست سيكونس تشوفوا لهنا حتى الاسم كي بدا طويل سي با غراف انا بالنسبه لي انا لا كلارتي دي نون اي بلو بريوريتير من اسم قصير باش ما نعاودش نكتبو برشا مرات ديجا فما حاجه اسمها كوبي كولي دونك تنجمو تعملوا كوبي كولي سورتو مع عندنا ليديتور جديد باسكال ليكزو اللي تنجم تعمل كوبي كولي فاسيلمون دونك الحمد لله نعم انا بالنسبه لي انا نعملوا اسامي سينيفيكاتيف وصلنا لشنو وصلنا حطينا اون فاريابل nombre de séquences pour contenir عدد باردون باش نحطوا فيها عدد لي سيكونس بير لهنا ليست دي سيكونس التابلو هذايا شنو باش نحط فيه ديما سوليوشن واحد كيعملها لازم يفسرها كيفاش باش يستعمل التابلو هذايا ستان تابلو باش نحط فيه اذا كان السيكونس الاولانيه باش نحط لهنا 18 وباش نحط بحذاها 6 بون احنا لي سيكونس بير في لينونسي مقمبرين بالغامق هذاك علاش انا هزيتهم ديريكت انا توا قصيت انا وصلت لاي ايكال 2 مي قصيت باش نفسر لكم لي فاريابل كون ا بوزوان باش كي نبدا نفسر تنجموا تتبعوا معايا بكدا بيان سور ال 4 و 32 و 8 باش يتحطوا لهنا 3 و 10 و 2 باش يتحطوا لهنا انا جو في انولي سا جوست باش نفسر لكم السوليوشن اللي خممت فيها شنو نستحقوا اخر تصوروا كان انا عرضتني 18 بون عرضتني 18 ومن بعد 18 ماهيش بير 18 بير و 6 بير معناها عرضني سي با اون سيكونس مي عرضني ان اليمون ان سول اليمون بير دونك ماهيش باش تتحسب سيكونس ومانيش باش نحط فيها تابلو هذا معناها مش دوب ما يعرضني ان اليمون بير نبدا نصب لنا نصبو في فاريابل واحد اخر سواء نحط فاريابل واحد اخر لهنا par exemple نسميه séquence voilà نسميه séquence معناها كل ما يعرضني voilà solution نجي solution que j'ai proposé bien sûr نجي عرضني un élément الاولاني نحطه لنا ونحط النمبر d'éléments pairs successifs 1 ensuite نزيد نقدم ال i كان
عرضني ان دوزيام اليمون بير، نحط هذيا 2 ونزيد نحط ليليمون. بون رانا نعملو فيها مع بعضنا. داكور، نعاودها رابيدمون. دونك رابيدمون قلنا لهنا وصلنا لل 18، وصلنا لليليمون 2 اللي هو 18. شفناه اللي هو élément pair. Donc جينا حطينا قبيله حطينا élément nombre d'éléments pair successifs. حطيناها 1. alors كما قلت لكم نحطوا 18 لهنا في سيكونس ونقدموا الاي. ونجم نعطي لمحه على البروغراماسيون. بون باغ اكزومبل الاي لهنا باش تقدم حتى للاخر. دونك اون برانسيب نستعملوا بوكل بور. قلنا فما 3 types de boucles pour répéter autant que. On verra ça après de toute façon. وصلنا على الاي. الاي ايجال 3. قاعدين معناتها البروغرام احنا نعاود نذكركم احنا قاعدين نحاولوا باش نشوفوا المخ كيفاش واحد كيخمم مخه كيفاش عمل، وقاعدين نطبقوا فيهم بدي فاريابل بان شيما اوكي. وانا جو بروبوز و جو كونساي للتلميذ وقت اللي باش يخرج سوليسيون يفو ميو يكتبها على البرويون هكا، يصور تابلو ويصور دي سيكونس. صحيح انا في الاورديناتور نجم نفسخ ونحرك، هو ينجم باغ اكزومبل يشطب ويكتب حاجه اخرى بحذاها. داكور سي سامبل، تشطب الاي وتحط اي اخرى لهنا سي با غاف. دونك وصلنا لل6. شو نشوفوها اللي هي نلقاوها بير. هذاك علاش ال6 نحطها لهنا. توا انا ما قلتش التيب نتاع سيكونس شنو، وما قلتش التيب نتاع التابلو هذايا الكونتوني نتاعو شنو اكسبري، باش من بعد تنشوفوا من بعد، خاطر من بعد كي باش نزيدو فيرغول دوت فاسون نشوفوها من بعد. دونك لهنا شفنا لقيناها سيكونس باردون، لقينا التروازيام اليمون بير. هذاك علاش حطيناه لهنا. والنومبر ديليمون بير سكسيسيف معناها عدد لي زيليمون اليمون مثل الكاز، عدد لي زيليمون بير زوجين اللي ورا بعضهم سكسيسيف مثلا ورا بعضهم ما عادش 1 توا ولاونا 2. نجي لنا نكتب 2. دونك ولا 2 نقدم الاي. توا عرضتني فالور اللي هي 5 ماهيش بير. شنو اللي باش نعمل؟ السيكونس اللي انا حطيتها مثلا اللي انا لميتها لهنا عندي 2 كا لهنا. سواء نحطها في الليست دي سيكونس اذا كان نومبر ديليمون بير سكسيسيف supérieur ou égal à 2 أكبر أو يساوي 2. وكاني 1 كاين نومبر ديليمون سكسيسيف 1 سولمون ما نحطهاش، خاطر هو لينونسي قال لي لي زيليمون كي يبدا اليمون وحده ماهوش من بعده معناها دي دوتر زيليمون دوتر اليمون بير ما نحسبوش سيكونس بير. الوغ دونك شنو باش نعمل قبل ما نحط نومبر ديليمون سكسيسيف 1 هذا مفروض باردون هذا باش نحطها 0 اون فيت. قبل ما نحط لهنا 0 وقبل ما نفرغ هذا انا تو دابور انا كي عرضتني 5 اللي هي امبير مفروض لي سيكونس اكطويل اللي انا فيها تو هذا لازمها تفرغ باردون. دونك هذا يلزمها تفرغ وهذا لازم نحط فيها 0 خاطر انا وصلت لوحده امبير. باش نفرغها فين؟ باش نحطها لهنا تو سامبلومون. داكور نصلح التغي هذايا. دونك نحطها لهنا ومن بعد ما نحطها هالدو هذايا ما عادش نستحقها. بون اون فيت قبل ما نحط الدو هذايا في 0 قداش عندي من سيكونس بير انا توا عندي لا بروميير سيكونس
En fait, ما نعرفش نقولوا un ou une séquence والله je suis un peu embrouillé. Donc لهنا nombre de séquences ولا 1. D'accord. خاطر هنا عندي la première séquence qui نحيتها bien sûr في البروغراماسيون كي تنحيها elle se déplace pas هكا معناتها انا réellement وقت اللي انا حركتها هكا باش تقعد كوبي منها كيما عملت انا باكزاكتومون توا باش تقعد كوبي منها في السيكونس وباش تجي منها كوبي لهنا. دونك هذاك علاش يلزمني من بعد ما نكمل نحط في لا بروميير كاز شنو اللي باش نعمل باش نفرغهم من الزوز. هذايا باش نفرغها والدو هذايا باش نرجعها في زيرو. ونكمل نقدم. 3 ماهيش بير ما نعمل شيء. 4 بير دونك باش نعاود رابيدمون نفس l'histoire. نحط لهنا 1 ونهز الكات هذيا باردون نهز الكات هذي في السيكونس هذيا سي اون فاريابل انترميديير تمبورير اذا كان حبيتو تقولوا. الكات دونك عندنا هذيا سيكونس 4 قلنا بير حطيناها 32 هذيا ثاني وحده عرضتنا دونك باش نحطها. دونك كونتينيو حطينا باردون ال1 هذيا خاطر حنا 32 ثانيه عرضتنا بير باردون هذه ثانية واحدة عرضتنا هذيك ثانية واحدة عرضتنا نهزو 32 في الفاريابل انترميديير. بيان سور ما نحطوهم في الليست كان كي تعرضنا نعطيكم لي كونديسيون كاين كي عرضنا واحدة امبير او بيان وصلنا لاخر التابلو. دونك 8 donc c'est la troisième le troisième élément ولات 3 هكا 8 هذيك نحطوها لهنا ونزيدو نقدمو توا كي باش نقدمو نلقى واحدة امبير هذاك علاش اللي عبيناه لهنا باش نصبوه لنا وبيان سور نقدمو نومبر دو سيكونس دونك نهزوهم هذوما كيما هما دونك عندنا كوبي منهم غادي قداش من élément قداش من nombre de séquences paires عندنا 1 2 دونك ملي كانت 1 ردوها 2 تاو et ainsi de suite. دونك اللي يشوف حسب l'explication اللي قلتها توا فما شكون يسخال هذه هي solution c'est tout. bon plutôt انا je l'ai mentionné قلت عندي دو كونديسيون سواء تعرضني واحدة امبير بعد سيكونس بير باش نحطهم لهنا او بيان انا في الاخر. كيفاش عرفتها لي انا في الاخر؟ اون فيت انا قبل ما نعمل فيديو هذا خممت فيه بيان سور حضرت سكيل فو جربت البروغرام. بعد ما جربت البروغرام ما فقتش من الاول اللي عندي دو كا باش نهبط الفيشير باردون نهبط الفاريابل تمبورير لهنا في الليست سيكونس باش فقت بها من بعد ما عملت البروغرام وعملت الاكزيكيوشن نتاعو بديت نجرب. انا قلت في الكلاس قلت لكم يفو ميو وقت اللي واحد يكتب بروغرام يجربوا في دي كا بارتيكولي. لي كا بارتيكولي هما سامبل فما لي كا اللي في الوسط كيما هذوما لي 3 كا اللي عطوهم لنا في الوسط. شنو هو لي كا اللي لازمكم تجربوا فيهم؟ تجربوا باغ اكزومبل تابلو يبدا بإليمون انا قصيت بيان سور كي نقصها ما تبداش من 2 تبدا من 1 يبدا بدي اون سيكونس بير دونك هاكا رجعتها ونجربوا بتابلو يوفى بسيكونس بير كيما هكا باغ اكزومبل ونجربوا ان تابلو فيه لي زيليمون بير في الوسط معناها ما نعرفش كومون سابيل لينونسي ما فيهش بياج مي يلزم واحد يرد باله وحده معناها هو يعطينا ان سول اكزومبل بيان سور احنا لازم نقراو لي كا الكل. انا من غير ما نكمل توا ليكسبليكاسيون جوست قلت لهنا باش نكمل اون فيت باش نكمل ليكسبليكاسيون في الاخر باش نوري حاجه صغيره. دونك لهنا وصلنا اليمون امبير شنو عملنا؟ صبينا هذه لهنا هذايا نومبر سيكونس رديناها 2 شنو نعملوا توا؟ نفرغوا هذوما زوز
باش نعاود نفرغها بالصحيح. نفرغ هذيا وهذيا نحط فيها 0. ensuite نقدم الدوز هذيا فوالا. بون نعرفش قبيله هذايا سي لو بروميير كا ساشون كو انا اكسبري لهنا نحيت زيد باش ناخذ الكا اكستريم اللي هي مش كا اكستريم مي الكا في الليميت اللي هي كيبدا عندها سيكونس بير في الاكستريميتي باش نشوفوا كيفاش نتريتيوها الحكايه هذه. دونك وصلنا لهنا 12 هي بير. باغ كونتر ما حطوهاش بالغامق بور دير سي اون سيكونس، ما حطوهاش معناتها بالغير بلون تاعها بالغامق. شنو نعملوا حسب السوليوشن تاعنا؟ السوليوشن تاعنا مش كان لي سيكونس باش تبدا تقدم الان تحط هذايا 1 وتهبطها لهنا. احنا كيما قلت لكم البروغرام لورديناتور ماهوش قاعد يشوف ليليمون اللي من بعده، معناها باش يكمل نفس التريتمون. عرضته 12 باش يحط لهنا 1 خاطر هو يرى فيها اليمون بير قبل القسمة على 2 معناها، ويهدوز هذيا يهبطها لهنا. داكور. دونك هو الى ما نعرفش دونك هو بدا يحسب فيها على اساس اللي هي سيكونس بير باش يكمل يقدم. وقت اللي يجي يقدم يلقى غادي اللي بعدها اليمون امبير. كي لقاه امبير شنو باش يعمل؟ قبل ما يصبها لهنا قبيله مثلا كيفاش خدمنا، كل ما يعرضنا ان اليمون امبير بعد اون سيكونس بير ديريكتومون تمشيو نصبوا هذا الكل لهنا. بون اون فيت اللي قلته قبيله ناقص تيست اللي هو نفيقوا به توا. وقت اللي تعرضنا اليمون واحد ما نصب السيكونس معناتها جو نافيكت السيكونس هذيا في وسط الليست سيكونس في اليمون جديد الا ما يبدا نومبر ديليمون بير سكسيسيف supérieur ou égal à 2. ما نعرفش كي نقولتها en fait ولا في ساعه ما نسيت. دونك سي تو في الحاله هذه بويسكو احنا عندنا 1 ماناش باش نصبوها، و بويسكو احنا عرضنا ان اليمون امبير اوتوماتيكمون باش نعاودو نرجعوه هذا في الزيرو وهذايا فارغه. تعرضنا 10 فيسا 10 هذايا لو بروميير élément impair pardon le premier élément comment dirais-je le premier élément pair voilà. ou séquence هذايا elle est composée pour le moment du 10 seulement. ensuite نقدموا الاي لهنا بديت تدخل بعد شويه. قدمنا الاي غادي دونك عرضنا ان اليمون بير سي بور سا اكل 1 هذايا ردوه 2 اي كوا وكا 2 هذاك وكا 2 هذيك نحطوها في السيكونس ensuite وصلنا للاخر. دونك اون فيت الاي لهنا ماهوش باش يقدم باش خاطر احنا قبيله قلنا ما نهبطوا السيكونس هذايا في التابلو ليست سيكونس الا ما يعرضنا ان اوتر اليمون كومون ديريج ان اوتر اليمون امبير. دونك في الكام تاعنا احنا تنشوف في البروغراماسيون بعد نقولوا باش نعملوا تيست سوا عرضنا ان اليمون امبير كيما في الكا هذايا باش نهبطوا وقتا نوليو نهبطوا سيكونس كلها، او بيان وصلنا للاخر من غير ما نقدموا الاي بيان سور. وصلنا للاخر بعد ما وصلنا للاخر كومبليتمون شنو باش نعملوا؟ معناها كي نقولوا وصلنا للاخر معناها من بعد ما البور انا قبيله قلت تيت فلاش على شنو الستركتور ا يوتيليزي باش نستعملوا بور لهنا. من بعد ما توفى البور من بعد البور كومبليتمون باش نعملوا تيست اون فيت ما نعرفش نعملوا تيست ولا جو سي با تري كونسونطري ماتنون مي بعد ما توفى البور الكل بعد ما نكملوا الاي من 1 حتى ل 13 في الكام تاعنا احنا 13 شنو اللي باش نعملوا؟ باش نشوفوا نومبر كاين نومبر ديليمون سكسيسيف ورا بعضهم، كان عدد لي زيليمون بير اللي ورا بعضهم سوبيريور او ايغال 2 نعاودوا نفس ليستوار ونهبطوا هذايا كيما مستانسين نعمل داكور. وفي الكا الاخرانيه ما نستحقوش باش
باش نعاودو نحطوها زيرو لهنا ونفرغوها خاطر ما عندناش دي كام بعدها. دونك نجمو تخليوها كيما هي من غير initialisation pour les traitements d'après. Et voilà, هاكا solution simple. وفي الاخر عندنا في الاخر الافيشاج هذايا خرجنا الريزولتا في دي فاريابل باش نافيشيوها بيان سور يسوفي نعملوا هذايا بعد رايت لين سامبل معناها نافيشيو النومبر دو سيكونس ولهنا نعملوا بوغ اي دو ان كيف نافيشيو ليست سيكونس دو اي trop simple. Donc il reste à écrire ce que j'ai expliqué en Pascal ou en algorithme. بالنسبة لي أنا ماهيش الصعيب اللي عملته أنا توا. par contre الحاجة ديليكا اللي يلزم واحد اللي يخمم فيه في مخه يخرجوا دي فاريابل ويسمي اسامي باهين وياخذ لي كا اكستريم. هذا en résumé. Voilà, je vous remercie.